الله أكبر. حاجز إسكان عسكري تم تحريره. عبد الغفار تعال عندي دقيقة. ثواني ثواني، اسرع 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 اسرع. سيب القناصة، سيب هذه كلها. ثاني مش ثاني. جمعة؟ بسرعة بسرعة، واحد كيف وبطلب لعن. تعال. بسم الله. قربوا شوي شوي بسرعة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. يا شيخ ما راح صورك. مو انت يا سيدي زعلان علينا. اشو؟ الله أكبر. يا يا شباب رجاء لا حد يضرب. ايش عم تدقوا يا شباب؟ هيك دم عليها. لا حد يضرب نار يا جوا. الآن نمشط حاج الإسكان العسكري. بس اثنين، بس اثنين، بس. فازي فازي رجع فازي. احد الغنائم طلع. خلي، لا لا خلي، لا خلي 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 شو. الله أكبر، الله أكبر والعزة لله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ندعس عليهم. الله أكبر. هاي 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 عساكرك يا بشار، هذا جيشك يا بشار. الله أكبر.